تسمعون الدولة انحاسبت اليوم، يمكن اول يعني title انحكمت رئيسه المؤسسه، وقبلها دزوا على اعضاء وعلى مدراء عامين. يعني الاعلام شوية مالتنا، الشبكة شويه، شلون الاذاعات الموجودة هسه، الفضائيات تشتغل بقوة وتطبل، خلي هاي تدافع شويه، ما نريد. يعني المكتب التنسيقي. مكتب رئيس الوزراء. شيء الاعلام. ما يطلعوا.